Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La réussite mathématique de la CM2. Donc aujourd'hui nous avons la page 57 concernant l'évaluation et le soutien et la synthèse. Donc on va donc de l'unité didactique numéro 3. Donc on va travailler aujourd'hui sur la page 57. Donc on passe à la page 57. Donc on va commencer par l'exercice numéro 8 concernant les fractions. Donc calcul 2 cinquièmes plus 1 quart. Donc هنايا فاش كنجيو نحسبوا هاد بحال هاد العمليات donc il faut chercher le dénominateur commun ou bien le dénominateur réduit. Donc هنايا عندنا les dénominateurs les dénominateurs اللي عندنا 4 et 5. donc هنايا الاحتمالات الوارده باش كنختاروا لو دينوميناتور اما بطبيعه الحال كنشوفوا اسكو كيلكان اي ان مولتيبل دو لوتر واش واحد مضاعف للاخر سينو كنشوفوا لا مولتيبليكاسيون تاعها. اذا دابا هنايا ما عنديش هذا مضاعف هذا ما عنديش هذا مضاعف هذا الا ضربت هذا في هذا دونك هذا هو الحل اللي عندي هو انني غنضرب المقام في المقام وغتعطيني لو دينوميناتور كومون هو 20. غادي نشوف باش ضربت انا 5 باش لقيت 20 دونك في 4 دونك غنضرب البسط كذلك باش نكون عادل. دونك كيما ضربت المقام غنضرب البسط كذلك هنا فاش ضربت انا 4 باش عطاتني 20 دونك 5 دونك 5 غنضربها في 1 تعطيني 5 ثم غندير لا سوم ديال les numérateurs. Donc, un 8 plus 5 est égal à 13 sur 20. D'abord, est-ce qu'il y a une simplification là? علاش ما كايناش لا simplification؟ لأن ما عنديش هذا il se divise sur 2 هذا لا. هذا c'est un nombre اللي كيديفيزا seulement sur 13 et 1. هذا ما كيديفيزاش sur 13 هذا ما كيديفيزا إلا على 1. علاش غنديفيزيو حنا 1 ça sert à rien donc on arrête à ce stade là. دونك دابا عندي 1 موان 2 سانكيام 1 كار. دونك الا لاحظنا وانتبهنا جيدا غادي نشوفوا بان هاد العمليه سي لا ميم شوز كو هادي. دونك هادي راه ديجا درتها انا دونك كواسير باش نعاودها. دونك ما غاديش نعاود انا لوبيراسيون. شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ لو 1 وغادي نقص منه لو ريزولتا. غادي ناخذ النتيجه اللي لقيت دونك 13 سور 20. غادي ناخذ هذا الريزولتا هذا وغادي نقصو من الان لان ديجا جي في لي كالكول. دونك دابا غندير 13 sur 20. هنايا عاوتاني عندي جو في شيرشي لو دينوميناتور ريدوي. اذا هنايا عندي شنو عندي في المقام نتاع هذا؟ عندي 1. دونك شكون هو المقام الموحد نتاع هادو بجوج؟ سي 20. دونك غادي ندير ايكال وغادي ندير 20 موان 20. هذا بقى المقام نتاعو كما هو ما غيرتوش. دونك ما غيرتش انا المقام دونك ما غاديش نغير البسط غادي نخلي البسط تيل كيلي. ولكن من هذه لهذه غيرت المقام زدت في المقام يعني ضربته في واحد لو نومبر. فاش ضربته في 20 اذا حتى البسط غنضربو في 20 وغادي ندير لوبيراسيون ديال لا سوستراكسيون اونتر لي نيميراتور. كنحتفظ بديك المقام وكندير 20 موان 13 ايكال 7. ما عنديش اختزال. علاش؟ لان 7 il se divise sur 7 et 1. هذا il ne se divise pas sur 7 donc on arrête. ما عنديش simplification. دونك بابا دابا هاد لي زوبيراسيون اللي كتشوفوا هنا غالبا غنوظفوهم في هاد المساله هادي. دابا هذا هو فين غاديين هما كيمهدوا لينا هنايا حيت عارفين هاد الشيء اون فا ليتيليزي هنا. واخا انا ما عارفش شنو تما انا عاد غنقراو شوفوا. دونك بابا اشيت ان لافسيل ان لاف فيسيل. لاف فيسيل يعني واحد الغساله د المواعن ا 2896 يعني شرا واحد الغسالة ديال الأواني ب 2896 درهم. Il paie 2 cinquièmes du prix à la commande et 1 quart du prix à la livraison. Il payera le reste à la fin du mois prochain. إذا شحال عنده ديال العمليات ديال البي؟ شحال غادي يأدي من مرة؟ دونك كاين 3 اوبيراسيون هنا. إذا عندنا لا بروميير اوبيراسيون هي ديال 2 cinquièmes. هذا 2 cinquièmes غادي يخلصها فوقاش؟ فاش دار لا كوموند فاش طلب الغسالة
ثم من بعد غادي يخلص الانكار ديال هاد لو بري فوقاش فاش خدا الانيه خدا لا ماشين ولو ريست وقتاش غادي يخلصوا في لا فان ديال لو موا بروشين. دونك عندنا 3 زوبيراسيون 3 ديال العمليات غادي باش يخلص هاد الاب هاد الغساله خصو 3 ديال العمل. كيل فراكسيون دي بري لوي ريست-il à payer. اذا لاحظوا جيدا هنا هذا ما عنده حتى علاقه اليوم، هذا ما غاديش نستعملوه، هذا كيتسمى هذه سي اون دوني بارازيت، يعني هي واحد المعطى ما عنده حتى قيمه، يعني غير مبرزتنا كنقولوا بارازيت. يعني هذه دابا غادي تبرز شي تلامذه غادي يقولوا هذه ما استعملتهاش انا، سي بوسيبل، غير هو عطاوناها لو بري ديالها ني بلوس ني موان، ولكن واش غادي نستعملوها؟ ما غاديش نستعملوها حنا، لان لا كيسيون شنو هي؟ لا كيسيون هي لا فراكسيون دي بري، ما قالوا ليش لو بري مثلا ولا لا فراكسيون. اذا شنو غادي ندير انا؟ اذا هنا غادي نجيو نشوفوا باش نفهموا التمرين. اذا عندي هنايا في لي فراكسيون كاين عندنا لا بارتي 1 ولا بارتي 2 ولا بارتي 3 وعندنا التوتال. دونك لا بارتي ديال لا فراكسيون، دابا لا فراكسيون او توتال كتساوي 1. دائما لا فراكسيون في التوتال نتاعها غالبا 90% كنلقاو في لي زيكزيرسيس بان ايتيغال 1. هذيك الان موزعه اون 3 بارتي. لا بروميير فراكسيون شحال كانت 2 sur 5. لا دوزيام بارتي لا بارتي 2 شحال كانت 1 كاتريام، هي لا كوموند خلال لا كوموند، هذه خلال لا ليفريزون اكسكوزي موا، هنايا لا كوموند، هنا لا فان ديال لو موا. اذا هذه علاش كنقلب. اذا دابا هنايا هذا كتعتبر في لي فراكسيون سي اون بارتي، وهذه سي اون بارتي، وهذه سي اون بارتي. الا جمعنا لي 3 بارتي غتعطينا التوتال اللي هو 1. اذا دابا انا عندي التوتال وعندي جوج ديال لي بارتي. الا بغيت انا لا بارتي 3 سو فورم دو فراكسيون شنو ندير لا ديفيرونس اونتر 1 ونقص منها المجموع ديالها جوج ديال لي بارتي. دونك شنو هي العمليه اللي غادي نديرو هنا؟ غنديرو 1 شنو كتمثل لا توتاليتي ديال الثمن، ولكن سو فورم دو فراكسيون. اذا هنا خصنا نفرقوا بين الثمن، هذا الثمن سو فورم دو فراكسيون، وكاين عندنا الثمن سو فورم دو درهم. لو كنطلبوه منا غادي نوظفوه هنايا في الطابلو، ولكن دابا طونكو هضروا لينا غير على الثمن سو فورم دو فراكسيون، شحال كيمثل بلي فراكسيون. اذا غادي ندير 1 وغادي نقص منه لي بارتي الاجزاء نتاع لي فراكسيون، وفي النهايه غادي نطيحوا في العمليه اللي درنا ديال ديبي. لاحظتوا؟ دونك داكشي قلنا هادشي غادي يتوظف في التمرين. دونك هانت 1 اللي هو لا توتاليتي ديال لا فراكسيون، يعني اللي هذه تكافئ لا فراكسيون اللي كتكافئ الغساله ككل. هذه لا فراكسيون اللي كتكافئ لا كوموند، هذه لا ليفريزون، هذه لو ريست ديال لا فان ديال لو موا. اذا دابا شنو هي لوبيراسيون اللي غادي نديرو باش نلقاو لا فراكسيون؟ غادي نديرو 1 ناقص 2 سانكيام بلس 1 كاتريام. دونك شحال كاين؟ واش غنديرو هاد لي زوبيراسيون؟ لا، نحطو ديريكت لو ريزولتا. علاش؟ لان ديجا درنا لوبيراسيون ولقينا 7 sur 20. اذا شنو هو لو ريست دابا اللي بقى لهاد ابيي سو فورم دو فراكسيون؟ هي 7 sur 20. الا بغينا نزيدو نفهمو التمرين غادي نمثلوها. دونك غادي نمثلوها. دونك هنايا دونك كنوزعو دابا على 5. دونك دابا الا بغينا هادي نمثلوها، شحال كان عندنا في لا ليفريزون ولا في لا كوموند؟ 2 sur 5. 2 sur 5 سيتادير نردوها على 20 شحال غتعطينا؟ sur 20 شحال غتعطينا؟ sur 20 نضربونا في 4 دونك 8 sur 20. دونك هذه هي دونك 5. اذا هذا هو، هذه هي لا فراكسيون. اذا هذه هي لا فراكسيون في لا كوموند خلال لا ليفريزون. شحال؟ 1 كاتريام نرجعوها sur 20. sur 20 شحال عطاتنا؟ غتعطينا 5 sur 20.
إذا غادي ناخدو اون اوتر كولور وغنمثلو 5 سور 20. ها 5 سور 20. دونك هادي شنو كتمثل؟ هادي كتمثل ليفريزون فاش جاي يخلص. دونك وبقات لينا شحال نحسبو واش 7 2 5 7. فوالا دونك النتيجة ديالنا صحيحة. علاش؟ لأن هادشي اللي بقى اللي ملون بهاد اللون هذا هو لو غيست. هذا لا فان ديال لو موا، فان دي موا. دونك دابا حنا خرجناها الكالكول لقينا 7 سور 20 وحنا خرجناها بالتمثيل ولقينا 7 سور 20. فوالا دونك اون باس à l'exercice suivant. l'exercice numéro 9 calcule le produit. حنا ديجا تكلمنا على لو برودوي وقلنا بان فاش كنبغيو نديرو لو برودوي ديال لي نومبر فراكسيونير خصنا نضربو البسط في البسط والمقام في المقام، لو نيميراتور في لو نيميراتور ولو دينوميناتور في الدينوميناتور. دونك هنايا عندي 3 فوا 4 وعندي، ولكن انا كنفضل الاختزال قبل، واخا كاين اللي ما غاديش يتفق معايا. دونك هنايا انا بالنسبه ليا نختزل افضل. هنا الا اختزلت هنا كنشوف بان بين هادو بجوج كنختزلو بثلاثه، نقسمو هذا على ثلاثه هذا على ثلاثه، هنا غتبقى ليا ثلاثه وهنا غيبقى واحد. دونك اوليو باش انا نضرب مثلا 4 فوا 3 و 9 غنضرب، اذا غنضرب 4 فوا 1 سور 3 فوا 5 وفي النهايه غتعطيني 4 سور 5 سور 15. وهنا غنحصل على ان نومبر كي بيان سامبليفي، لان ما ضربتش انا العدد اللي هما في البدايه لان الضرب تبادلي، ضربت هادو. نفس الشيء هنايا غادي ندير، هنا كنعتبر بان هذا عدد صحيح، اذا المقام نتاعو سي 1. كل عدد صحيح كيمكن نرجعوه سو فورم دو فراكسيون مقامه واحد. اذا هنا اسكيل يا اون سامبليفيكاسيون؟ لا. دونك جو في ملتيبليي 2 بار 5 و نملتيبليي 1 فوا 7. اذا النتيجه 10 سور 7. اسكيل يا اون سامبليفيكاسيون؟ لا، ما كايناش سامبليفيكاسيون. هنايا كذلك، هنا غنضرب 3 فوا 3 ما عنديش اختزال قبل، 4 فوا 5. اذا النتيجه سي 9 سور 20. دونك وهنا غنحصل على عدد اللي بيان سامبليفي. هنا اسكيل يا اون سامبليفيكاسيون؟ لا. دونك 4 فوا 10 3 فوا 3. اذا 4 فوا 10 سي 40، 3 فوا 3 ايت ايكال 9. هنايا كنعتبروا كذلك عندنا هنا في المقام واحد في لو دينوميناتور. دونك 3 فوا 4 sur 1 fois 5. إذا 12 sur 5. Il n'y a pas de simplification. هنايا كذلك ما عندناش simplification. إذا 2 fois 4 وعندي 5 fois 3. إذا هنا 2 fois 4 تقال 8 sur 15. وهكذا كنكونوا نجزنا العمليات، بحيث الضرب سي تري سامبل. الضرب سي تري سامبل. دونك ليكزيرسيس نيميرو 10. دونك هنا في الرياضيات ما عندناش شي عمليه اللي كتخلينا نديرو قسمه. دونك هنا الا لاحظتوا كلهم هادو قسمات، سو سون دي ديفيزيون. وحنايا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نحولوهم سو فورم دو ملتيبليكاسيون. اذا خصني القسمه نحولها ضرب، القسمه نحولها ضرب في كلتا الحالات، في كل الحالات غادي نحول القسمه ضرب. اذا كيفاش انا كنحول لا ديفيزيون سو فورم دو ملتيبليكاسيون؟ كنحتفظ بالعدد الاول كما هو. دونك 6 سور 5 3 سور 8 1 دومي 15 هذه سور 1. هنايا عندي 14 سور 5. هنا عندي 12 سور 5. هنا 4 سور 1 حيت هذا المقام واحد. هنا 3 سور 4. هنا 6 سور 7. وهنا 5 سور 2. اذا الاعداد الاولى خليتهم كما هما، لم اغير. شنو التغيير غيوقع في لو دوزيام نومبر فراكسيونير؟ حيت غادي نديرو له لانفيرس. اذا هنا خصني ندير لانفيرس. شنو هو لانفيرس نتاع 12 سور 7؟ 7 سور 12. شنو هو لو نومبر انفيرس نتاع هذا؟ هو 4 سور 1. شنو هو لو نومبر هنايا؟ 8 سور 5. هنا 3 سور 10. هنا عندي هنا 1 دونك 1 سور 7. دونك هنايا شنو هو لانفيرس؟ 4 سور 3. هنا 4 سور 1. هنا 2 سور 1. هنا 9 سور 8. وهنايا 1 سور 3. اذا ها حنا وجدنا دابا العمليات كلهم رجعناهم ضرب، لان حنا ما نقدروش نديرو القسمه الا حولناها سو فورم دو ملتيبليكاسيون. دابا غنديرو العمليات نشوفو.
هنايا واش عندي اختزال؟ اذا بين هذا وهذا ما كاينش اختزال، اذا كاين الاختزال بين هادو بجوج. اذا هنا كاين اختزال، خصنا نختزلو. اذا الا بغينا نختزلو هنايا شحال غيبقى ليا؟ هادي غنقسمها سير 6 غيبقى واحد، وهادي غنقسمها سير 6 غتبقى 2. اذا دابا اوليو باش انا نضرب 7 فوا 6 غادي نضرب 1 فوا 7 وغنضرب 5 فوا 2 وغنطيح في واحد العدد مختزل. اذا هنا الا ضربت واحد في 7 كتعطيني 7، وإلا ضربت جوج في 5 كتعطي 10، وبالتالي طحت في واحد العدد غير إلي سامبليفي، دونك ان سامبليفيابل. دونك هنايا العملية الأخرى، هل يوجد اختزال؟ نعم. إذا هنا غادي نختزل هادو بجوج. علاش؟ لأن 8 كتقسم على 4 و4 كتقسم على 4. دونك إلا اختزلت هنايا غتبقى ليا جوج، وإلا اختزلت هنا غتبقى ليا واحد. إذا شنو غادي نضرب دابا؟ غادي نضرب 3 في واحد، وهنا جوج في واحد. إذا لاحظتو شحال أصبح سهلا. 3 3 فوا 1 شحال كتعطينا؟ 3 فوا 1 سي 3، و 2 فوا 1 يتيكال 2. دونك وهكذا اختزلنا، ما بقاش عندنا اختزال. لا ميم شوز هنايا ظهر ليا الاختزال بين جوج و 8. دونك جوج إلا اختزلناها بجوج غتبقى واحد، و 8 إلا اختزلناها بجوج كتبقى 4. إذا شنو غادي نضرب؟ غادي نضرب الواحد في 4 والواحد في 5، وغادي نلقى في النهاية 4 سور 5. لا ميم شوز. إذا هنايا عندي اختزال كاين بين، هل يوجد اختزال؟ نعم، بين 15 و 10. إذا هنا إلا اختزلنا غتبقى نقسمو على 5 تبقى جوج، وهنا إلا قسمنا على 5 تبقى 3. إذا غادي نضرب 3 3 فوا 3 و 1 فوا 2. إذا 3 فوا 3 يتيكال كومبيان؟ يتيكال 9، و 1 فوا 2 يتيكال 2. دونك وهكذا لا ميم شوز. دونك هنايا كاين اختزال بين 14 و 7. دونك 14 و 7 كاين بيناتهم اختزال. إذا هنا إلا اختزلنا تبقى جوج، وهنا تبقى واحد. إذا 2 فوا 1 يتيكال، إذا غادي نضرب 2 فوا 1 و 5 فوا 1. دونك لاحظتو فاش كنختزلو كيولي غير الضرب غير في 1. سي تري سامبل. دونك 2 سور 5. دونك لا ميم شوز هنايا عندنا اسكيليا اون سامبليفيكاسيون كاينه. دونك كاينه بين جوج و 4. هنايا ما كاينش سامبليفيكاسيون. هنا كاينه بين جوج و 4. هنا كاينه بين 4 و 8. هنا كاينه بين 3 و 12. دونك باش عاوتاني ندوزو هاد الشيء بسهوله. دونك عندنا الا اختزلنا هنا بجوج غتبقى جوج، وإلا اختزلنا بجوج هنا تبقى واحد. اذا جو في ملتيبليي 5 بار 2 تعطيني 10، و جو في ملتيبليي 1 بار 3 يتيكال، دونك يتيكال 3. دونك 10 سور 3. هنايا ما عنديش اختزال، دونك غندير لا ملتيبليكاسيون ديريكت. دونك 7 فوا 4 سي 24، وهنايا 7 فوا 2 يتيكال 7. هنايا عندي اختزال بجوج بواحد، إلا اختزل بقى واحد، وهنا غيبقى جوج. إذا غادي نملتيبليي 3 فوا 1 يتيكال 3، و 2 فوا 1 يتيكال 2. هنا إلا اختزلنا غادي تبقى لنا ب4، نقسمو هادي على 4 تبقى واحد، ونقسمو هادي على 4 تبقى جوج. إذا جو في ملتيبليي 1 فوا 9 يتيكال 9، وهنايا 1 فوا 2 يتيكال 2. دونك بقى العملية الأخيرة اون فا سامبليفيي هنا باغ 3 يبقى واحد، وهنا نسامبليفيو باغ 3 تبقى 4. إذا النتيجة النهائية 4 فوا 1 يتيكال 4، و 1 فوا 5 يتيكال 5. دونك هاد العمليات لو أنهم ما درناش اختزال مبكر شنو غادي يوقع؟ راه عمليات فيهم الخدمة، فيهم ما يدار. دونك غادي ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 11. هاد ليكزيرسيس كان عليهم يسبقوا على هذا، حيت هذا غنوظفوه في هذا. دونك لانفيرس. دونك لانفيرس يعني لو دينوميناتور كيولي نيميراتور، والنيميراتور كيولي دينوميناتور، سوا في هذا الاتجاه سوا في هذا الاتجاه. دونك هنايا هذا غادي يولي جوج، وهنا غتولي 5. هنا 4 وهنا 5. هنا خصني نعرف بان غير هنا واحد، وغنعرف ندير المقلوب اللي هو لانفيرس. اذا هذا ولا بسط وهذا ولا مقلوب. دونك 7 هنا 3 سور 7. اذا كما وظفنا هنايا فاش كنا كنديروا كنديروا القسمه. دونك 12. Donc l'exercice 12, ABCD est un rectangle tel que AB est égal à 82, AB, AM. Donc دائما انا من بين الحوايج اللي كيسهلوا الامور هو فاش كنحطوا المعطيات في الشكل كنتحكموا فيه اكثر. المعطيات الا بقات هكا غادي تبقى تشوف هنا وشوف هنا، شوف هنا شوف هنا، غادي ربما تختار ربما. ولكن فاش كتاخذ المعطيات مثلا AB
غادي تجي دير ا بي مثلا هكا ودير ليها 82 سنتيمتر. لاحظوا الشكل كيفاش غادي يولي. ا دي 38 سنتيمتر، اذا هنا غادي نحط 32 سنتيمتر في ا دي. عندي ا ام 53، اذا ا ام 53. اذا لاحظوا الشكل دابا كيفاش كيبان ليا اللي عندي واللي ما عنديش. ولكن هنايا لا، المعطيات متداخله في بعضياتها، ما نقدرش نحكم التمرين مزيان. داكور. دونك بروميير كيستيون، كالكول اون سنتيمتر كاري. فاش كيقول لي كالكول اون سنتيمتر كاري، يعني المقصود هو لا، هو المساحه. لير دو ريكتانغل ا بي سي دي. دونك عندنا الريكتانغل. بالنسبه للريكتانغل شنو هي كتساوي لير؟ دونك لير نتاع الريكتانغل كتساوي ال كبيره في ال صغيره. لا لونغور فوا لا لارجور. اذا عندي لا لونغور ها هي، وعندي لا لارجور. اذا غادي ندير عمليه حسابيه، نضرب 82 في 32 ونلقى النتيجه النهائيه. انا غادي ناخذ الكالكولاتريس وغندير لوبيراسيون، حيت لوبيراسيون سي تري فاسيل. يكفي انه دير عمليه افقيه عموديه الا بغيتي. دونك عندنا 82 مضروبه في 32، دونك شحال كتعطينا؟ دونك النتيجه هي 2624 2624 سنتيمتر كاري. لير دي تريونغل ام بي سي. دونك لير نتاع هذا لو تريونغل هذا. دونك هذا خصنا مساحته. اذا هنايا لير نتاع التريونغل خصني نستحضر دابا الخصائص نتاع التريونغل والمساحه نتاعو. كيفاش كنحسبوا المساحه؟ الا كان عندي المثلث قائم الزاويه ريكتانغل، شنو خصني ندير؟ كنعتبر هذه قاعده وهذا ارتفاع. اذا هذه في هذه مقسومه على جوج. دونك هذه كنعتبرها لا باز، وهذا سي لا هوتور. اذا لا باز فوا اش ديفيزي بار 2. واش عندي هذا الشيء هنا؟ نشوف. دونك نشوف واش عندي، لان الا ما كانوش عندي المعطيات ما غاديش نقدر نحسب. اذا الا اعتبرت هذه هي لا هوتور، لا لير، هذه هي لا باز، دونك عندي 32. هذه واش عندي؟ هنا خصني نطرح السؤال، هذه واش عندي؟ نعم. شنو غادي ندير؟ غندير لا ديفيرونس اونتر ا بي اي ا ام، يعني 82 غنقص منها 53. 82 غنقص منها ندير عمليه حسابيه هنا. 82 غنقص منها 53. اذا 12 نقسم منها 3 9. دونك 9 موان 6 سي ايكال 3. باردون 8 موان 6. 8 موان 6 سي ايكال 2. دونك نفيريفيو. دونك عندنا 12 موان 3 est égal à 9. 8 موان 6 فوالا 29. اذا دابا هذا اصبح عندي. دونك هنا الا ما انتبهتش ما غادي نقول معطيات ناقصه. الا قلت المعطيات ناقصه نعرف راسي بان ما فكرتش مزيان. هادشي علاش مثلنا. لو كان بقات المعطيات هنا ما غاديش نعرف بان هذا عندي. هذا دابا بان، لاحظتوا فاش كنحطوا المعطيات على الشكل. اذا دابا عندي 29 هو لا هوتور. اذا دابا شنو غادي ندير؟ غناخذ لا باز اللي هي 32 وغادي نضربها في لا هوتور نتاع التريونغل اللي هو 29 يجي ديفيز بار 2. دونك نديرو عمليه حسابيه في الكالكولاتريس. دونك عندي 32 ملتيبليي بار 29 divisé par 2. Donc كتعطينا 464 سنتيمتر كاري. بالنسبه ليكزيرسيس الاخير ديدوي. هنا خصنا ننتبهوا لهذا السؤال. الاسئله راه مهمه. فهموا السؤال نصف الجواب. فهموا السؤال نصف الجواب. ديدوي فاش كيقول لك ديدوي يعني كدير غير واحد لا بتيت اوبيراسيون صغيره ما فيهاش لي كالكول. دابا هنايا واش انا نقدر نحسب لير نتاع الطرابيز؟ نقدر. علاش؟ لان عندي لا باز الكبيره وعندي لا باز الصغيره وعندي لا هوتور. كلشي عندي. المعطيات اللي كتسمح لي باش نحسب انا لير نتاع الطرابيز اللي هي لا غروند باز بلس لا بوتيت باز ملتيبليي بار اش ديفيزي بار 2. هادشي راه عندي. هذه لا باز الكبيره هي 82 ولا باز الصغيره هي 53 و اش 32 ونقسم على جوج ونلقى الريزلتا. ولكن واش هذه هي ديدوي؟ لا، هذه ماشي ديدوي. هذا هنا لو كانوا غادي نحسبوها بهذه الطريقه غادي يكون ليا كالكولي. ولكن هنا ديدوي سيتادير شنو غادي ندير؟ غناخذ المساحه نتاع الريكتانغل اللي ديجا حسبت وغنقص منها المساحه نتاع
نتاع لو تريونغل. اذا شنو غادي ندير؟ اي ا تساوي 2624 موان 464 وغادي نلقاها بكل سهوله بلا ما ندير هذاك لي كالكول. اذا غنديروا العمليه بالكالكولاتريس. الا بغيتي ديرها عموديه سي با كراف. دونك 2000 اذا النتيجه النهائيه 2160. الا بغينا نزيدو نتاكدوا واش صحيح نطبقوا هادشي، نقدروا دابا ناخذوا هادي ونزيدو عليها هادي ونملتيبليو بار 32 ونديفيزيو بار 2 نشوفوا واش نلقاو. نديروا هاد العمليه دونك ايكال دونك عندنا 82 زائد 53 ملتيبليي بار 32 ملتيبليي بار 16 نديرو بار 16 دونك 2160. دونك 2160 اذا لو ميم ريزولتا 2100. ولكن ما خصناش نديروها هنا لان كما قلت لكم بان هذه سي كالكول، هذه لا ديدوي. دونك احنا فهمنا اليوم واحد المعلومه جيده ديال ديدوي، استنتج. فاش يسمع دائما استنتج يعني شي حاجه بسيطه لا يطول فيها المقام. اذا هذا كل ما يتعلق بهذه الحصه ديال ليفالياسيون لا سانتيز اي لو سوتيان ديال لا ريوسيت ماتيماتيك دو لا سي ام 2.